الأجوبة النموذجية لمادة الأحياء عام 2023 الدور الأول متميزين. السؤال الأول: complete the following. The mature embryo in dicotyledons plant formed from فراغ, free root, free leaf and فراغ. شوف الجواب، هاي فراغات طبعا. formed from shaft, free root, free leaf and split stem. النقطة الثانية composition. النقطة الثانية microtubules are major elements in formation of فراغ وفراغ and form فراغ. ثلاث شغلات تكونها اللي هي السيليوم، هاي المايكروتوبيولز، السيليوم، الفلاجيلم والسنتروسومز. النقطة الثالثة اللي هي Haversian canals are connected to each other by فراغ canals named فراغ. Haversian canals قنوات هافرز مرتبطة ببعضها شنو؟ بقنوات شو تكون transverse. اوكي. واسمها Volkmann's canals. but what is characterized the following. أول شيء يعني ما مميزات كل مما يأتي. intercellular substance in hyaline cartilage اللي هي المادة البينية في hyaline cartilage، و composition of broad beans seeds at mature stage، والنايلون، والprimary follicle forming stage، والundifferentiated cells of meristematic tissues، وأخير شيء البروفيس 1. كل واحد شنو اللي يميزه؟ It's transparent and homogeneous due to the low fiber abundance. هذا من هو الهايلين كارتليج، إنه هو يكون شفاف و يعني مادة الفايبرز تكون قليلة. طبعا نترجم حتى جماعة العربية ما يستوعبون. أوكي. أول ثاني شيء الإمبريو cover of the seed coat or testa اللي هو النقطة الثانية شيء كانت composition of broad bean seeds at mature stage. زين. النايلون هو non-permeable membrane. أوكي. بعد شنو starts to form a non-cellular membrane called zone pellucida around the egg. حول البيضة يكون الزون pellucida. هاي من هو primary follicle forming stage، المرحلة الأولية مال follicle forming stage. undifferentiated cells of meristematic tissues اللي هي تكون غير متمايزة. have ability to divide actively and rapidly يعني تنقسم بسرعة وبشكل فعال. البروفيس 1 شنو ميزته؟ يكون slow بطيء includes 5 stages اللي هي 5 مراحل: الليبتوتين، الزايغوتين، الباكيتين، الدبلوتين والدايكينيسيس. اللي بعده قايل لي draw with writing the data plant cell put it in hypertonic solution. اوكي. يعني خلية نباتية حاطيها بهايبرتونيك solution. زين، هذا هو الرسم. The cell membrane merely moves away from the cell wall اللي هو يصير plasmolysis البلزمة. It results from water leaving the cell يعني الماء راح يطلع من الخلية. وين؟ بالبلانت cell. ليش يصير بها plasmolysis؟ لأنه هي محاطة بالcell wall. هاي حتى تفتهمون أكثر. شوفوا شو راسمهم هنا. هاي قبل بالهايبرتونيك solution plant cell put in hypertonic solution تأشر له النيوكليوس، السنترال فاكيول. أوكي. وهاي هي البلاستيتس الصغيرة ذني الصغار هن البلاستيتس. وبالنسبة شوف جار سهم من هذه جار سهم اللي هو هذا وكاتب له شرح. هو كاتب بس رسم لكن دا يوضح انه صارت عملية البلزم. زين. عندنا هذا هو السيل وول. اوكي. والبلازما ممبرين ونفس الشيء همنا انه بروح هاي الاسهم. هاي اهم شيء. ليش؟ لانه كأنه دا يدخل المي ويخرج. اوكي. طبعا هو بالكتاب بالرسم انه 3 اسهم تخرج وسهم واحد يدخل. اوكي. هاي 3 أسهم لا تخرج. أوكي. هاي 3 أسهم لا تخرج وعندك سهم واحد لا يدخل. ليش صار هيجي؟ لأنه حطيناها بهايبرتونيك solution. هاي واضح الرسم هنا. أوكي. آخر شي تكتب جوا plant cell put it in hypertonic solution. زين. طبعا كاتب هنا 3 درجات، درجة الرسم. أوكي. ودرجة لكل تأشير. زين. نجي نكمل. قايل النقطة خلصنا هذا. نجي على السؤال الثاني. قايل define. عندنا الاكزوسايتوزس intercellular substance المادة البينية، والإخراج الاكزوسايتوزس اللي هو الإخراج الخلوي certain reptile lizard in southwest of America. بعد شنو الفازا افرنشيا والسكلريتس. اوكي. نجي نعرفهم. الإكزوسايتوزس الإخراج الخلوي it is one of the cell activities. This term is used to describe the releasing of some materials outside the cell. This process takes place in various cells to get rid of undigested leftovers from phagocytosis or to secrete some hormones أو لإخراج بعض
إفراز بعض الهرمونات. Intercellular substance اللي هي المادة البنية. It is one of the components of connective tissue. It is found in the form of transparent homogeneous substance with no distinctive shape. It may occur as a liquid, semi-fluid, gelatinous or solid. 4 أشكال. It occupies the spaces between the cells and fibers. certain reptile lizards اللي هي السحالي اللي وين موجودة بالساوث ويست اوف امريكا، بجنوب غرب امريكا، جنوب غرب امريكا، شرق ويست. زين they are certain gathers يعني تجمعات من السحالي reptile lizards which lives when in southwest of America مثل ما قلنا and their individuals are female يكونون كلهم إناث and these females are diploid 2N يعني مجموعة الكروموسومية 2 so because its chromosomes doubles itself before meiosis of division to be tetraploid 4N اللي هي 4 سين and after the division it becomes diploid لما تنقسم 4 تصير 2. These eggs which are diploid grows without fertilization. This reproduction is a type of parthenogenesis نوع من parthenogenesis. الفازافرنشيا is one of the male reproductive system in a frog أحد أعضاء التكاثر بالذكر مال الفروغ اللي هو الضفدع. Their number are 10 to 12 which connects to seminiferous tubules and it connects to kidney tubules. Encephalites, they are a form of secular cells. They are cells that are relatively short تكون قصيرة. They occur in some kinds of fruits such as pears and quinces. نكون مثلا هذا السؤال الثاني فرع B نجي نشوفه. What is لا who has this function من يعني منطيك الوظيفة ويريد المسؤول عن هاي الوظيفة. أول شي building and secreting complex sugars بناء وإفراز السكريات المعقدة اللي هو الكولجي apparatus. اللي بعده قايل لي منو the secondary growth and thickness in the plant المسؤول عن lateral meristematic tissue. هذا lateral meristematic tissue. النقطة الثالثة هو controls the movement of the tail in a human mature sperm يعني يتحكم بحركة الذيل بالماتشور سبرم اللي هي النطفة الناضجة مال الإنسان. من هو؟ اللي هو axil of longitude tubes. النقطة الرابعة produces all types of fibers in connective tissue. هذا من هو أكيد الفايبروبلاست. connecting ovules to the ovary wall in pistil. من هو اللي يربط ovary wall in pistil للأوفيولز اللي هو الفانيكيولاس. هاي الفايبروبلاست وهذا هو الفانيكيولاس. النقطة اللي بعدها قايل لي مال forming the subsequent chromosomes. زين من هو يكون subsequent chromosomes؟ sister chromatids. بعد the time for cell division varies. لحظة لا هذا قلنا secreting progesterone hormone from 5th month of pregnancy من الشهر يعني إفراز البروجسترون هرمون البروجسترون من الشهر الخامس من of pregnancy until before birth in a human لحد قبل الولادة من هو البلاسنتا اللي هي المشيمة. نقطة ثامنة transport genetic features from one generation to another ينقل الصفات الوراثية من جيل إلى آخر. أكيد الكروموسومز عندنا سؤال ثالث I explain why. Compact nucleus is containing different genetic factors. ليش عندها different genetic factors؟ لأن هي أصلا ما جتي the male nucleus in the two conjugated organisms exchange and unites with female nucleus to form the compact nucleus which contains complete number of chromosomes اللي هو جت 2 سين. بعد اللي بعده قايل white fiber has a mechanical importance يعني الفايبر اللي هو الأبيض عنده وظيفة حركية أهمية حركية. سبب because of its resistance to density يعني مقاومته للشد. التعليل الآخر اللي هو روبرت هوك is the first to use the word cell. ليش أول واحد استخدم روبرت هوك يعتبر أول واحد استخدم كلمة الخلية cell because he examined the structure of auditory cortex. He described cork units and defined a cell as aerobic chamber similar to behave. اللي بعده اللي هو produce all types. النقطة الرابعة some fruits naturally have no seeds. بعض الفواكه من الأصل يعني طبيعيا ما عندها شنو؟ ما عندها بذور. ليش؟ because it is believed that the ovary of this kind of flowers have high level of hormones that leads to converting the ovary into fruit. عندها نشاط عالي من الهرمون يخليها يعني تتحول إلى ثمرة بدون شنو؟ بدون
بدون أنه يكون عندها بذرة. بعد الخامسة the time for cell division varies. ليش يختلف وقت الانقسام مال الخلية according to the type of cell tissue and age of the organism. حسب نوع الخلية والنسيج والage مال الأورجانيزم، عمر الكائن. The blood is a special connective tissue. ليش يعتبر الدم هو special connective tissue؟ السبب that develops from من الembryonic mesenchymal cell. يعني نشأ من الembryonic mesenchymal cell. It is composed of cells، يكون خلايا، plasma, protein substances which transform into fiber when blood clotting occurs. بعد هذا خلصت التعاليل. البي give example، يريد مثال عن كل وحدة. عندنا أول شي seedless vascular plants اللي هي النباتات الوعائية. عندنا الفيرنس. بعد الفيرنس، والنقطة الثانية elongated binary vision اللي هو الانقسام وين بالإيوغلينا reproduction in إيوغلينا، التكاثر بالإيوغلينا. النقطة الثالثة catabolism process يعني عملية هدم. وين طيب example عن عملية هدم؟ عندنا respiration اللي هو الaerobic and الanaerobic، الهوائي واللا هوائي، التنفس الهوائي واللا هوائي. النقطة الرابعة liquid that is collected out of the tissues in animals يعني سائل ينجمع خارجا في الحيوانات اللي هو اللنف. النقطة الخامسة regular dense collagenous connective tissue. regular dense collagenous connective tissue مثال عليه هو التندونز، هذا موجود نصا. النقطة السادسة الزايغومايكوتا فانجاي اللي هي المولتس، وبعد من وياهم black bread molds. هذا بالبداية مال فصل التكاثر. اوكي black bread molds مال عفن الخبز، وهذا المثال عليه. اللي بعده compare the differences between يعني هاي مقارنة. أول شيء عندنا الأوفري والتستس وين بالفراغ، يعني أعضاء التكاثر بالفراغ اللي هو الضفدع. cytokinesis in animal cell and plant cell يعني الانقسام مال السيتوبلازم اللي هو السيتوبلازم حتى العربي بالخلايا الحيوانية والنباتية. نجي على المقارنات. أول شيء frog testis والفراغ ovary. Pair of tests which are attached to the kidney. Okay, two ovaries which are located near the kidneys. The frog test is stretched egg-shaped structure. The ovary is a regular sac structure. It appears as a sac with multi-globe. It's light yellow. بينما هنا its color is black to gray. It is connected to inner wall for body by mesochorium, where they connect to the inner body wall by meso-ovarium. من اسمه ovary يعني meso-ovarium. ليش تقدر تحفظه. Fat body near the front end of the testis. Okay, and the adipose body is in the front end of the ovary. Hershey tests contain wiggled seminiferous tubules with internal wall which responsible for spermatogenesis, or the eggs formed from the germ cells which is in the lining of the ovary through oogenesis. نجي على cytokinesis in animal cell with a plant cell and a cell membranes constructed near cell equator line. وين موجودة على يعني بنص الخلية صارت. When cell plates formed at a cell equator, this wall is secreted by cell protoplasm اللي هو البروتوبلاست. ايش راح تطلع لنا؟ cell protoplasm. Through time, curved and constriction increase gradually until the cell divides into two new cells, each cell containing a nucleus. And then each new cell starts forming its own cell wall from each side. This process results in two new cells. أخير شيء from outside to inside يعني معناها الانقسام يحدث من الخارج للداخل. From the center outward يعني يحدث من الداخل إلى الخارج. هاي بالنسبة وين للبلانت سيل. سنجي نكمل بعد ورا المقارنات. عندنا draw with writing the data. طبعا هذا السؤال مع المقارنة كانوا مكررين واحدة من هذين المقارنات عدة 3 والطالب يترك واحدة. أوكي بس بعدين جوا يصححوها وقالوا إنه تمسحون النقطة الثالثة وتبقون بس مقارنتين. هذا اللي صار بالامتحان. يعني ما عندكم ترك بالمقارنات، لكن هو عادة بالامتحان الوزاري يجيب 3 وتترك واحدة. النقطة الفرع بي draw with writing the data يعني ارسم مع التأشيرة alternation of generation in flowering plants والendothelium of body cavities. هذا النقطة الثانية هذه من ضمن الحذوفات لكن جايبيها، وبالأجوبة النموذجية أيضا كاتبين الحل، لكن هو بالنسبة
لهاي السنة مال 2023 إنه عندهم حذف، بس للسنين اللي وراها أكيد لا راح يكون داخل، فلهذا راح نشوف شرحه. زين هسه راح نيجي نشوف الرسومات. alternation of generation اللي هو تعاقب الأجيال. أول شي أنت ترسم السبوروفايت اللي هو 2N طور البوغي، وعندك الجاميتوفايت اللي هو الطور المشيجي. شوف عندك هنا هاي ريش ترسم دوائر، اوكي. بعدين ميوسيس اللي هو انقسام اختزالي، وفرتلايزيشن اخصاب. اوكي هسه حددت الزائد مال الرسم. ايش تكتب؟ تكتب اكو هنا زايجوت اللي هي الزايجوت 2N، تكون 2N يعني 2 سين. وعندنا السبور هاي تكون N 1N. زين بعدين تجي هنا سبور انجيوم هي الحافظة البوغية، وهنا تكتب لك ميتوسيس، وهنا ميتوسيس، وهنا ميتوسيس، 3 ميتوسيس. خلي اغير اللون حتى بلكت يعني شلون يوضح اكثر يصير عندكم. اوكي هذا الميتوسيس، وهذا الميتوسيس، وهذا الميتوسيس. وبالاخير شو تسوي؟ تحط هنا هاي ان بان اللي هي خليتين نتجت، اندمجوا صار فرتلايزيشن، صارت زايجوت، صار الميتوسيس، بعدين صار سبوروفايت، بعدين سبورانجيوم، بعدين ميوسيس قسام اختزالي، سبور اللي هو البوغ، ميتوسيس، بعدين صار جاميتوفايت، ورجعت يعني هاي رجعت السلسلة نفس الشيء. بالنص ايش تكتب؟ يعني بالنص وين؟ يعني نص الدائرة. هنا complete number of chromosomes يعني العدد الكامل للكروموسومات اللي هو 2N، وهنا نصف العدد مال الكروموسومات اللي هو N. هذا هو alternation of generation. بالنسبة لهذا اللي هو مداخل من جامعة 2023 endothelium of body cavities. ايش ترسم؟ ترسم هذا الشكل، اوكي. شنو التأشيرات؟ free surface، nucleus، basement membrane اللي هو الغشاء القاعدي، و simple squamous epithelial cell. اوكي هسه راح نرجع نكمل نحل الأسئلة اللي بقان. السؤال الخامس لا عندنا السؤال C. What is the event in forming stage days 6 إلى 13 at uterine cycle 6 to 13. نجي نشوف. Between the days 6 to 13 the ovarian follicle will increase producing estrogen hormone. The internal lining of the uterus thickens and becomes rich with vessels and glands. This called your prediction stage. Or يعني يقدر يجاوب الطالب يجاوب هذا الجواب، أو شو يقول the internal lining of uterus repairs itself. لأنه يمكن هذا بالجدول هيك مكتوبة هاي مال internal lining repairs itself. زين بعد شنو هنا where what لا السؤال الخامس فرعي. Answer this question. أجب عن الأسئلة الآتية. What are the changes in color that accompany the formation of a fruit. شنو هي التغيرات باللون اللي تصاحب تكوين الثمار؟ تغيرات باللون يعني مال أثناء العملية. نشوف. زين أول شي راح يصير chlorophyll disappears and replaced by carotene. When some fruits get mature, as in tomatoes, also anthocyanin can accumulate as in grapes and pears. زين النقطة الثانية. List only the type of nervous cell. عدد أنواع الخلايا العصبية according to the number of extension حسب الأعداد مال الإكستنشنز اللي هي البروزات مالتها. عندنا المونو polar neuron, bipolar neuron, pseudo-unipolar neuron, والمultipolar neuron. نيجي على النقطة الثالثة اللي تقول calculate the number of chromatids in animal somatic cell if the reproductive cell has 380 chromatids. إذا احسب لي عددهن إذا عندي 380 كروماتيد. هسه راح نيجي نحسب العدد. شوف الكروموسومز of reproductive cell في 2. هذا من هو الكروموسومز number of somatic cell. السوماتيك cell اللي هي الخلايا يعني الأصلية اللي بعد ما منقسمة، أوكي، اللي هي 2 سين المفروض تكون. شو تساوي مال الخلايا مال التكاثرية في 2. تمام. ليش؟ لأنه هاي الخلايا التكاثرية تكون N في 2 راح تساوي لي 2N اللي هي سوماتيك. فبما أنه هو منطيني 380 من هذني الريبرودكتيف سيلز راح أضربهم في 2 يطلع لي 760 كروموسوم نمبر أوف سوماتيك سيلز 760. نجي على النقطة الرابعة اللي هي عن enumerate the functions of epidermal cell in a plant اللي هي وظائف مال الخلايا البشرة. عندنا protection regulation regulating the exchange of gases and waste absorption water absorption إذن الحماية تنظم التبادل مال الغازات وامتصاص الماء. نجي على السؤال اللي بعده قايل give the location for each. طي الموقع double fertilization المايكروسبورانجيوم fats in plant cell osteocytes mucoid connective tissue. طبعا موجودة بالماتشور embryo sac
هاي أول وحدة، خلينا نرجع الحين حتى وحدة حتى تنطبع ببالكم إنه تشوفون كل وحدة ومالتها اللوكيشن. هذا دبل فرتلايزيشن موجود بالماتشور. زين المايكروسبورانجيوم عندنا الماتشور امبريوساك، هذا الدبل فرتلايزيشن. in each split of the anther موجودة بكل جزء من الأنثر. بعد هاي مايكروسبورانجيوم. نجي على الفاتس in a plant cell اللي هي الدهون في الخلايا النباتية، موجودة بالليكوبلاست والسموث in the plasmic reticulum. اللي الرابعة osteocytes الخلايا العظمية within loci of the bone tissue. الخامسة mucoid connective tissue اللي هو النسيج المخاطاني umbilical cord الحبل السري. بعد سنرجع ننتقل على الوراء. السي how does the hermaphrodite animals avoid self-fertilization؟ شلون تقدر تتجنب التكاثر يعني الذاتي؟ by أول شي growing and maturing the eggs and the sperms in different times بأوقات مختلفة، يعني تفرز الإكس والسبرمز النطف والبيوض. most of hermaphroditic animals avoid self-fertilization which is exchanging a protective cell with the other، يعني تتبادل البيانات بالأعضاء. 3 although it has male and female reproductive organs at the same time but it fertilizes its eggs by sperms of conjugated animal or vice versa والعكس صحيح. هسه نرجع على السؤال السادس آخر سؤال. قايل mention the type of tissue، طيب نوع النسيج. the wall of internal hollow organs الجدار مال internal hollow organs اوكي اللي هي الأعضاء المجوفة smooth muscles tissue. نيجي على النقطة الثانية. النقطة الثانية هي it forms internal tissue masses in the roots. من هو هذا؟ connective tissue ground tissue اثنين هن نفس البداية مو هاي الجي. زين المهم هو ground tissue على internal tissue masses ground tissue. النقطة الثالثة between the permanent tissues in the plant بين الخلايا بين الأنسجة الدائمية بالنبات. منو؟ intercalary meristematic tissue اللي هو البيني اوكي نسيج البيني. بعد 3 between the permanent 4 inner lining of الأسوفيغاس اللي هي البطانة الداخلية مال الأسوفيغاس. عندنا stratified squamous epithelial tissue. بعد نجي 5 immature organs of the herbal plants. من موجود هناك mature organs of the herbal plants هو الكولينكيما tissue. نجي على البي. بالبي عندك what is the type of division and the phase and the stage if it need. أول شي synapses occur. شو وقت تحدث السينابسز؟ عملية السينابسز تحدث بالزيغوتين prophase 1 meiosis 1 اوكي. بعد منو؟ هاي طبعا هاي مال الانقسام. السيستر كروماتيد separate in diploid cell. شو وقت تنفصل السيستر كروماتيد؟ الكروماتيدات الشقيقة شو وقت تنفصل؟ بالأنافيس مايتوسيس. طبعا هذا السؤال كلش مهم لأنه يعني تقريبا كل سنة يجي وزاري، فركزوا على هذه المواضيع مكررة. النقطة الثالثة homologous chromosomes are aligning at cell equator line. شو وقت تصير على خط استواء الخلية؟ اللي هو بالميتافيس أكيد ميتافيس 1 ميوسيس 1. انت شلون تعرف اذا هو ميوسيس او مايتوسيس؟ من اسم اذا كروموسوم homologous chromosomes وهكذا. هسه ما دام homologous chromosomes اكيد ميوسيس. نقطة رابعة health number of chromosomes اللي هو dichromatids محدد لك dichromatids gathered at the pools of the cell وين تجتمع بأقطاب الخلية. شو وقت؟ بالتيلوفيس 1 ميوسيس 1. ما دام قال لك dichromatids فلازم تعرف انه هو شنو بالميوسيس. formation of the two haploid cells from diploid cell. من diploid cell راح تعرف انه هو بيظهر بالتيلوفيس 1 ميوسيس 1. نجي على البي لا سي يمكن اخر واحد. سي عندنا guessed each of the following. number 1 soluble materials that can spread through biomembranes freely. اكو بعض المواد تنتشر بين البايوممبرينز الخلايا الحيوية الجدار الحيوي يعني مال الخلية اللي هي الهيدروكربونز and alcohols الكحولات والهيدروكربونات.
النقطة الثانية features of the surface cell in the tissue found in the lining of kidney pelvis. اوكي يريد الميزايا مال السيرفيس سيل، يعني الخلايا السطحية مال منو؟ اللي موجودة بالكدني pelvis بحوض الكلية. عندنا big cells with adult apex has 1 or 2 nuclei. هاي فصل الأنسجة الفصل الثاني موجودة. النقطة الأخيرة the result of oogenesis. عندنا راح تطلع أربع أشياء اللي هي one mature egg and 3 secondary polar bodies. خلية بيضة واحدة وثلاثة secondary polar bodies، 3 خلايا قطبية. هاي هي الأجوبة النموذجية مال الأحياء المتميزين 2023 الدور الأول. إن شاء الله قدرنا نوضح كل شيء واستفادتوا من الأفكار مال الوزاري. شكرا جميع الطلاب إن شاء الله، ونشوفكم بخير. See you next time.